تقرير أوضاع عمل الصحفيين والمراسلين الأجانب في مصر بيحاول يرصد ويرسم صورة واقعية عن بيئة وأوضاع عمل الإعلام الأجنبي في مصر في الفترة من 25 يناير 2011 وحتى أكتوبر من العام الحالي، من خلال استعراض الانتهاكات اللي تعرض لها الصحفيين والمراسلين بشكل رئيسي على مدار الثلاث سنوات الماضية، وأخيرا تقديم مجموعة من التوصيات المتعلقة بتحسين بيئة عملهم. التقرير بينقسم إلى ثلاث أجزاء رئيسية. الجزء الأول منها بيتكلم وبيناقش الانتهاكات اللي تعرض إليها الصحفيين والمراسلين الأجانب في مصر في الفترة من 25 يناير 2011 وحتى أكتوبر الحالي. الانتهاكات بتتنوع ما بين الاعتداءات البدنية، التحرش، الاعتداءات الجنسية، مصادرة الكاميرات، حالات القتل وحالات الاغتصاب. الانتهاكات اللي تم رصدها أو اللي تمكن الباحثين من رصدها بتصل إلى 184 حالة انتهاك، وده رقم كبير جدا. الجزء الثاني من التقرير بيتناقش في الصعوبات والمعوقات اللي بتواجه عمل الصحفيين بعيدا عن الانتهاكات. فبنتناقش على سبيل المثال في أسباب تفشي حالة وخطاب العداء وكراهية الأجانب المعروف أكاديميا بالزينوفوبيا في وسائل إعلام مختلفة، وللأسف الشديد تبنته بعض وسائل الإعلام المملوكة للدولة وقنواتها الإعلامية. احنا في التقرير بنحاول نركز بشكل رئيسي على الصعوبات المتعلقة باستخراج وباستصدار تصاريح العمل بالنسبة للصحفيين والمراسلين الأجانب، وعما إذا كان استخدام التصريح بيوفر حماية قانونية وحماية أمنية للصحفي في أثناء أدائه لمهامه المهنية أو الصحفية. التقرير في الجزء الثاني منه أيضا بيتناقش في إمكانية حصول الصحفيين والمراسلين الأجانب على المعلومة ومدى تعاون أجهزة الدولة في هذا الصدد. الجزء الختامي في التقرير بينقسم إلى قسمين. القسم الأول متعلق باستعراض نماذج من مقالات وتحقيقات صحفية على مدار الثلاث سنوات الماضية فتحت نقاش مجتمعي حوالين مجموعة من القضايا والملفات الهامة. الجزء الثاني من خاتمة التقرير بيتكلم على استعراض مجموعة من التوصيات الخاصة بتحسين بيئة العمل للصحفيين الأجانب والمراسلين. مؤسسة حرية الفكر والتعبير بتتفق بشكل رئيسي مع المقولة الملخصة والموجزة لأوضاع عمل الصحافة الأجنبية في مصر، وهي لمدير مكتب مجلة الإيكونومست في القاهرة والشرق الأوسط: إذا كانت مصر تسعى لتحسين صورتها أمام العالم الخارجي، فعليها أولا تحسين أوضاع من يقومون بنقل هذه الصورة.